بسم الله الرحمن الذين آمنوا وكانوا يتقون الذين
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق